لا مش حلو، ضيق وماسك في الجسم ومبلول برضه. يعني ممكن تبقى حاجه سخيفه جدا بصراحه، مش عارف هي عملتها طيب ولا هو ده فاشن جديد ولا ده ايه. ده وضع مش هو. لا الصراحه مستفز، ملوش لازمه خالص وما ينفعش. في حاجات كانت اقوى من كده بكتير. مش فاكر انت البنطلون اللي كان مقطوع من ورا دوت اجمد من ده؟ يعني ده منظره مش قوي. ده وضع مش هو والله. هي يعني حريه شخصيه بس، يعني الحريه دي بص على حاجه، الحريه دي خربت الدنيا. مفيش حريه.